كيحتاج كان كيعشق الرياضة من الطفولة، ياسين أيت به اختار أنه حتى المهنة ديالو يكون عندها علاقة مع الرياضة، فقرر أنه يولي كوتش محترف في أحد أبرز النوادي الرياضية بالعاصمة الاقتصادية. ياسين أيت به مدرب رياضي على مستوى الفتنس، كنعمل لي كور كوليكتيف اللي معروفين في الدومين ديال الفتنس، وميم طون كوتش سبورتيف بروفيسيونيل ديال التنس بروفيسيونيل. علاقتي بالسبور اول حاجه هو انه انا بديت صغير من عندي 4 سنين، دخلني العم ديالي داني التنس، بديت كنلعب اي طفل عادي بحال هكا. جي ايطوني بهاد لو كور حيت كان ولد عم ديالي انه داخل بروفيسيونيل وكان نيميرو 1 ناسيونال ديال التنس ديجا. مشيت دخلت لا بوكس ودرت واحد المده. جي في ان كور كي سابيل لو كروسفيت اللي هي واحد لو كور اللي كيتجمع فيه كامل تو سكي رونفورسمون، تو سكي فورس اي اندورانس. Et après, j'ai fait des formations à Dubaï, اللي خديت فيهم des diplômes على le coaching, على حسب تخسيس الوزن، على شحال من الدومين ديال الفيتنس. Et je suis là, coach sportif. غنقدم لكم هاد الحصه الرياضيه اللي سميتها اش بي اكس بوكسين، اللي فيها مجموعه من التمارين الرياضيه اللي فيها بوكسين و ميم طون كنديروا دي جامبين جاكيتو. نقدم لكم هاد الحصه دابا، تفضلوا معايا. الوغ انا عندنا واحد لي موفمون هنا كاملين، ياك مرحبا بكم بعدا عندنا في الكلاس. الوغ غادي نبداو واحد لي سيركوي ترينينغ اللي فيه مجموعه من التمارين الرياضيه. بروميير موفمون اللي غنبداو هو لا كورد. نهبطو غادي نديرو هاد الموفمون 30 ثانيه صافي. عندنا سيركوي كامل في 30 ثانيه. لو دوزيام موفمون كنهزو البالون ترو ترو. دوزيام موفمون. تروازيام موفمون سكوات بريس، ياك. لو كاتريام موفمون اللي عندنا هنايا هو اللي كنديرو ليبول جوتي، نديرو توا 30 سكوند. لو كاتريام موفمون نضربو غير جوست في الساك، ولكن ما نضربوش بزاف، جوست غنتوشيو رابيد. ما نساوش ندفعو ولكن غير غنتوشيو رابيد. نحاولو نشرشيو لا فيتاس صافي. جودي يلا. أهمية هاد الكور هو أنه كنخليو طاقة القلب ديما طالعة في واحد النيفو ب 80-90%، و ميم طون كنحاولو نطيحو البوا في هاد لو كور هذا، و ميم طون كنقدرو نربحو بزاف ديال لا فورس في هاد لو كور. يلا كونتيني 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 كونتيني. من بعد حصة ديال اش بي اكس بوكسين كيجي وقت ديال حصة الكروسفيت اللي حتى هي كتطلب مجهود بدني كبير، واللي ياسين كيقدم فيها مجموعة من التمارين الرياضية اللي كتقوي العضلات وكتنمي اللياقة البدنية. هاد لو كور سي ان رونفورسمون مسكولير بور لو كور ديالنا كامل، و ميم طون كنخدمو غير بلو بوا دو كور، كنهزو لا تقول لا والو، و ميم طون ما كنقدروش نتبليساو رابيدمون في هاد لي موفمون اللي كنديرو، وكنرونفورسيو سورتو لو سونتر دو كور حيت هو اللي ديال لا بوستور اللي كيوقفنا مزيان. الراي ديالي في كوتش ياسين انه كوتش بروفيسيونيل وتعرف يوصل لي ميساج في لي كور ديالو، يديسيبليني في لي كور ديالو. دونك بور سا حنا هنا اكوز دو لوي.
مرتاحين ليه في لي كور ديالو. دونك احسن واحد بالنسبه ليا. Alors, fin de journée d'hier, je vais partir pour jouer du tennis, s'éclater avec mes amis et tout, juste pour ça. كما كتشوفوا لا جورني ديالي كدوز بحال هكذا في التنس اون ميم طون بور سونطريني بور افوار دو فان. بديت التنس وانا من كنت صغير، كانت عندي 5 سنين دخلني العام ديالي. كبرت وقلت جو مديزي بوركوا با ندير اون فورماسيون في التنس ونبدا نكوتشي لي جون كومون دوني ان كور. سيتي ما بروميير فورماسيون اللي دوزتها مع عبد الرحيم منير، وانا كيعجبني بزاف التنس. وكما كتشوفوا سي لعبه اللي هي شيقه، كتلعب pour avoir en même temps tu brûles les calories, en même temps tu t'entraînes pour toi. ياسين HBE كنا كنلعبوا في صغرنا كامل، حنا كنلعبوا التنس، ودابا ولا بروفيسيونيل في كوتش فيتنس، ودابا ولا كيتريني بيا. نتمنى ليه حظ موفق في هذا الدومين. من بعد ما جيت من التنس دابا انا غادي ندير البودي بامب، حيت هذا البودي بامب اللي هي رونفورسمون مسكولار. داكوغ، سويفي موا، مرحبا بكم. Alors, le cours اللي كنسميوه بودي بلان c'est un cours de renforcement musculaire اللي كان فيه ساعة ديال une heure ديال l'entraînement. L'objectif من هذا الكور هو انه c'est un renforcement musculaire en même temps كنترافاو كاع لي groupes musculaires في الكور كامل في ساعة وحدة مع لا ميوزيك et tout. الاول اللي كنسميوه بودي بلان سي ان كور دو رونفورسمون مسكولار اللي كان فيه ساعه ديال une heure ديال لونطريمون. لوبجيكتيف من هذا الكور هو انه سي ان رونفورسمون مسكولار en même temps كنترافاو كاع لي groupes musculaires في الكور كامل في ساعه وحده مع لا ميوزيك et tout. الهدف من هذا الكور عاوتاني هو انه الى ادابتي ا تو الموند. احسن حاجه اللي في هذا الكور هو انه ما نقدرش نتبريزاو دغيا الا درنا اون بون تكنيك. تقدر دير بزاف د الحوايج في هذا الكور، من بيناتهم تخسيس الوزن. بودي بامب وسايكلين حصص كيقدمها ياسين للمتدربين عنده بحماس كبير، كتخلي كل شيء حيوي ومستمتع بالحصة واخا تكون كتطلب مجهود بدني كبير، وفي نفس الوقت كيحيدوا عليهم الضغط اليومي والتعب ديال الخدمة.
الكور اللي فيه منافع بزاف اللي منها اللي بغى شي واحد يطيح الوزن عنده داكشي ستاتيك يقدر جوست كيبيدال في الفيلو. سكو جيم سور سو كور هو انه كيكون الجروب اون جينيرال مجموعين، كتكون اون بيل امبيونس، كنشطوا بيناتنا، كنبارطاجيو سيت سونساسيون اللي كتكون او ميم طون فيها لا لوغديس وكنعرقوا كاملين ايتو. وهذا لو بلوز امبورطون اللي كيجيو الناس كيحبوا باش يجيو الفيتنس ويديروا هاد لي كور اون جينيرال ديال ليسبيس. ياسين سي ان غران كوتش، معاه تنحسوا بالحماس والسعاده وكل شيء فرحان، وتنشوف بان لا سال دائما كومبليت معاه الى لو ميور.